وهي رشة فستق، مو مشان شي، مشان الدلال والنغنغة. يا سلام يا سلام. كيف بس بذمتكم كيف؟ اسمعني على هالصوت النغم. يا سلام يا سلام. أصدقائي هي بين نارين، كمان أكلة سهلة وسريعة وما في أحسن منها. مدينا دهنا سمنة بأرضية الصينية، مدينا طبقة كنافة، تتحكم بالكنافة انتو بدون وزن، قد ما بدك سماكة الكنافة فيك تحطها. مدينا هالكنافة بهذا الشكل، كبسناها فيها، يعني إذا عندك صينيتين قد بعض مد الكنافة، حط صينية فوقك، كبسها شوي، شغلة 10 دقايق بس مو كتير، وبعدين قيمة. أنا عندي خشبة مثل هي شايفين، بحطها وبكبس فيها. بعد ما كبسناها قطعناها بهذا الشكل، هذا اختياري مشان يطلع منظرها حلو، يعني قطعتها بالعرض وهلا هيك بقطعها بالطول، بس تعليم يعني مو تقطيع تقطيع، بس هيك تعليم. هلا بعد ما قطعناها بهذا الشكل بدنا نمد لها طبقة قشطة، كمان طريقة القشطة صرتوا بتعرفوها وبنفرجيكم اياها. وهي مدينا القشطة بهذا الشكل، أنا مديتها بكيس الحلواني، أنتم بإمكانكم تمدوها بكيس الحلواني، بإمكانكم بأي شيء بدكم إياه. بدنا نحاول نخلي القشطة بعيدة شوي عن الأطراف، شايفين؟ مشان هلا نمد طبقة ثانية كنافة. أكلة سهلة وسريعة وظريفة بالشتوية، يعني أكلة شتوية بحت. هلا هيك مدينا لها طبقة ثانية كنافة. إذا حبيتوا اعملوا لها كبسة هيك شغلة دقيقة واحدة، وهي ما بدها، أنا ما بكبسها. شايفين ما أحلاها؟ بس صاحبي أنت اللي عم تشوف الفيديو، أنت يا ترى معقولة لهلا ما اشتركت بالقناة؟ معقولة لهلا ما حطيت like؟ زبطنا حبيبي وشكلسنا الأمور. يلا بنكمل مع بعض. هاي البين نارين كمان رشينا لها رشة سمنة على الخفيف الوش الثاني، لأنه داهنين نحن بالأرضية. تمام. هلا هاي البين نارين بإمكانكم تحطوها بالفرن، بإمكانكم تحطوها على الغاز، بإمكانكم تحطوها لك إذا عم تشووا لحمة حطوها على المنقل على الفحم كمان بتطلع بتشهي. الكم شغلة لك إذا بهالسهرة مشغلين الصوبيا، صوبيا الحطب ولا صوبيا الكاز، حطوها فوق الصوبيا لك بيمشي الحال. ابدا هيك بالسهرة انتم مجتمعين كلياتكم حوالين الصوبيا، قولي له قوم جيب كنافة على السريع، ساوي له اياها ما بتاكل معك 10 دقايق، ساوي له اياها وحطيها فوق هالصوبيا وتمتعوا وانتم عم تساووها وبطعمها وبالشتوية كتير كتير اكلة دافية. بعد ما حمرنا اول وش وثاني وش، شايفين احلاها؟ رش لها رشة قطر اختياري على كيفكم، تحبوا تحطوا نص كيلو قطر، تحبوا تحطوا 5 كيلو قطر، انتو عادي، انتو وحبكم للحلو. بس بشكل عام عن جد أكلة سريعة وسهلة وبتشهي. شايفين يا حبايب؟ شايفين شايفين شايفين؟ يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام، وألف هنا. طبعا القطر موجودة طريقته بالصفحة، 2 سكر و1 مي، 2 سكر، كاستين سكر، كاسة مي، مع عصرة حمض الليمون، عفوا عصرة ليمون أو رشة حمض الليمون بزبط. حبايب إذا عجبكم الفيديو لا تنسونا من like، لا تنسونا من مشاركة مع أصدقائكم، ولا تنسونا من تعليق حلو إيجابي مثلكم حبايب. اسمع لي على هالصوت النغم. يا سلام يا سلام. كيف بس بذمتكم كيف؟ وهي رشة فستق، مو مشان شي، مشان الدلال والنغنغة. يا سلام يا سلام.